عليكم، كيف الحال؟ ان شاء الله تكونوا بخير. المهم كندوزو للطريقه مباشره. حاجتنا في 120 ملغ الحليب، كنزيدو عليها الخميره. المهم المقادير غادي تلقاوها في صندوق الوصف، وراني كاتباها عاد هنا. كنضيفوا زوج ملاعق ديال السكر، لانه السكر كيخلي الخميره تفاعل لينا بسرعه. ونضيفوا بيضه، صافي. كنضيف ملعقه تاع الطحين وغادي نغطي عليها ونخليها، وكملوا معايا بقيه المراحل. هنا بعد ما كدوز عندنا 5 دقائق كنضيفوا الطحين اللي كيكون هو 250 غرام، بشويه بشويه على حسب، لانه نوعيه الطحين كتلعب دور كبير واش كتشرب ولا ما كتشربش السوائل. فعيننا ميزاننا، يعني 250 غتزيد شويه ولا تنقص شويه. هنا كنضيفوا 25 غرام ديال الزبده، ونحاولوا ندخلوها في العجين ديالنا مليح مليح، يعني الدلك الدلك والدلك.
دابا نجيو للحشو. غادي نعملو هذاك الجبن كريمي اللي غيكون 60 غرام، وانت الود تعملوا يعني اكبر من الكميه اللي عملت انا، غتدابلو ضاعفوا يعني المقادير. اكيد عندي 60 غرام ديال الجبن كريمي، ونضيف له عليه زوج ديال قطع كيري او اي جبن ثاني، وزوج معالق ديال السكر، وزوج معالق ديال الجوس ديال عصير الحامض، الليمون الحامض، وزوج المعالق ايضا ديال الحليب باش تكون هذيك الصوص عندنا تاخذ القوام اللي احنا بغيناه باش نحشيو به العجين ديالنا. هنا ملي من بعد ما كتكون العجين ديالنا اختمرات، خدت الحق ديالها في الضعف الحجم ديالها، صافي غناخدها وغادي نحاول نقطعها على كويرات يكونوا متساويه، وعاد نتو لكم الخيار تحكموا في الحجم اللي بغيتو تكون فيه كيف ما كتحبوا. ونخليكم مع بقيه الفيديو. انا غادي نبقى نكور نعطي العور.
من كنكمل التشكيل ديال العجين ديالي على شكل كويرات، كنكون حضرت السمسم زنجلان، ونحضر صفار بيضاء، ونبقى نعمل التزيين. يعني كلش على التزيين، الحاجه تكون تشوفها بعينك زوينه كتشتهيها اكثر، كما يقولوا ياك. بالنسبه للحشو، انا عملت هذاك الصوص الابيض، ولكن حبيت باش نعمل هاد شيبس، هاد الشوكولا شيبس، باش الداخل ديالها يكون الشوكولا. انا كنحب الشوكولا ومع الصوص، وطعم لا يقاوم.
دابا الخبيزات ديالنا كنكونوا خرجناهم من الفرن. المذاق بلا ما نقول لكم اكيد غتأيدوني الا جربتوهم. ما تبخلوش علينا باللايك، اوكي. واللي ما اشترك يشترك عندنا في البيت ديالنا المتواضع. وإلا كنتوا تحبوا هذا النوع من الفيديوهات خليوا لي في التعاليق وعطيونا الرأي ديالكم، لان هذا كيشجعني وكي يسعدني. شكرا لكم جميعا.